बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम। रात को बिस्तर पर सोने से पहले ये दुआएं पढ़ें। इन दुआओं को पढ़ने से इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम बीमारियां जड़ से गायब हो जाएंगी और आपकी हर जायज़ हाजत पूरी हो जाएगी। तो जब आप रात को सोने लगें तो इन दुआओं को एक मरतबा ज़रूर पढ़कर सोएं और उसके बाद हाथ उठाकर अल्लाह पाक से दुआ मांगें। इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम छोटी बड़ी बीमारियां जड़ से गायब हो जाएंगी और आपकी जो भी हाजत हो इंशाअल्लाह ताला वो ज़रूर पूरी होगी इंशाअल्लाह। لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش الكريم نصر من الله وفتح قريب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وارزقنا وأنت خير الرازقين Ya Wadudu, Ya Mahmudu, Ya Mabud, Subhanallahil Azimi wa bihamdi, Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a, Ya Allahu Ya Rahmanu Ya Rahim, Dili marakun mustaqim, bihaqqi iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ربي أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرجا صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا اللهم آفني في بدني اللهم آفني في سمعي اللهم آفني في بصري يا رحيم يا رحمن لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله سبحان الغني العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة أستغفر الله العظيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا فاغفر لنا ذنوبنا كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا
لنكونن من الخاسرين. يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا باري يا مصور، لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. سبحان رب العالمين، سبحان الجبار المتكبر. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة، إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده، يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرتا، ولا هما إلا فرجتا، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله هو أكبر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.